باعي، اذا ما تسوي لنا حل النوسي والحسين هسه اروح اطلع من البيت، اروح اسافر. عوفه الولد. وحق علي اسافر وحق الحسين. عوفه. يعني ماكو هيك. عوفه خطيه. شنو عوفه؟ والله شنو؟ لازق بيه؟ شنو تفعل علي عود انت نايم؟ ها؟ يعني نايم ولابس ملابس ما طالعه ويمك الجنطه، شنو اخويا طالع للمول بالحلم؟ خل نفتهم. طالع للمول بالحلم، خل نفتهم. احكي وياي، احكي. شنو؟ ايه، ما تخلون واحد ينام براحته. اطلع برا، اطلع. يا هو هاي وياهي تقوم. لا وحق الحسين هسه هيك عم، هالمرة باعت اهلي ما يحاجونك، هالمرة انا اطلع اروح والحسين، هالمرة انا اسافر اعوفك واروح وكلام الله. تعال، شنو هاي الجنطه؟ شبيها؟ ايش عندك؟ عوفه، عوفه. العباس هسه تقول لي ملابسي هنا انا بالجنطه. اي مو انا، روح دور انت، روح. زين شنو نايم الجنطه بصفك ونايم؟ وش؟ عمي قوم خلي اخذك اطلع. لامي. اطلع. خلي اخذك لامي وعمي. شنو هاي؟ انت ايش بيك يا معود؟ شنو نايم بالجنطه؟ ايش عليك؟ يعني انا يعني مو اول مرة اشوف واحد ينام بالجنطه ما سفه ولابس ملابس، شنو؟ وين نايم بالجنطة؟ نايم صف الجنطة. والله تعال عمي اشوف شنو. واخر لا اكثر. بس. خلاص. خلي اشوف ايش حاط بيها. اطلع له ما انطي الجنطة. ها؟ انطي له ما انطي الجنطة. ايش حاط بيها؟ بايقنا غير نشوف شنو هاي. شنو هاي؟ وحق العبا جنطه ايش فيها؟ عمي ما بايق، والله ما بايق. عمي انا ايش بيك؟ خاف. عمي شنو؟ والعباس ما تقبل، يجوز بايقنا. لا ما بايق. عجل تطلع مليارات. لا مليارات. عمي هات عزمي ما اسافر. شنو ليش حاط هنا؟ ها؟ ليش حاط؟ جماعتي اريد اوديهم. جماعة. تودي جماعتك الجنطه مال سفر؟ اي شنو؟ دقيقة. لا ارجع لهم. اخرخ. جيب جيب. والعباس جيب. والحسين. مو جهالة بعد. جيب. شنو راح وين تودي؟ اي معي جيب. ايش فيه؟ جيب. جيب جيب. شنو؟ تعال تعال. دعوفه دعوفه عوفه. العباس السكن اللي ما قال. دعوفه، لا، عوفه، عوفه. العسل كله يريد يطيب جماعته، هم ثلاثة وما خليه يطلع وياهم. شنو؟ لا. دعوفه عوفه يا معود، بس عوفه عوفه. امشي امشي. عوفه، لا يلا عوفه. شيلها وياي لامي، امشي امشي، شيلها وياي. الله يرحمك. يماي تعال تعال يماي تعال. شنو هاي؟ تعال يما شوفي هاي الجاي يسوي باعي. اي. وحط العباس، يعني هسه جاي هذول كلهم حاكم بالجنطه ما سفر، شنو؟ حاكي حاكي. وين تريد تاخذهن هذني؟ جماعتي ما هم جماعة بس ثلاثة مقمعين، ذني ماخذهن شنو ناكلهم ذني ياك ها؟ شو كنا وحده ونقول رضاك الله عليك، شو قمت تترس الجنطة عسل وتاخذها وياك. قام يوديها بما السفر النوم عمي. إيه، جنط ما سفر تودي بيها؟ هاك تهنى بيها وحط علي ووديها لجماعتك، شو تسوي سوي؟ انا راح اسافر. وشنو ذنب كلام مصايبة الله، أنا علي؟ تعبت من يمه. شنو عمي. ذنب مصايبة علي؟ احسن. نودي جماعتي. يلا والعباس راح اسافر يمه وعمي الحسين. سافر وخلاص من عندي. الله محمد وعلي وياك، اهم شيء جماعتي. يموتون جهال اربعتهم، اودي جماعتي واودي المتابعين من العسل، وش يريدون انا خادم، وروح سافر، روح براحتي، اجيب عسل اودي عسل براحتي، روح روح باك على قلوبنا روح. اي والله شنو انت جاي تباور؟ انت يا امي تضحك لك، بس انا الا اقرمك. تقرمني تقرمني، لا تظل تصيح امي امي، بالعكس امي فرحانة لان جاي اكل عسل وسمنان، مو يمه؟ اي خليه ما يخالف، خياك باوع. okay. هذا كله الك تخليه، لا تودي لاصدقائك، يعني يكفيك ترى هذا. هو هذا يسمونه تدرين شنو؟ اي. دلال زفر. لا لا. وحق علي اذا تردين زفر دلال. انت وحق علي. روح. انا راح اروح هسه اسافر وبعد ما لي علاقة باي شيء، بعد ما لي. هاي باخذ واحد. ايش بي انا؟ امي ايش بي جسمي سمنان؟ راح اروح علي. روح هذا. حبيبي ما عليكم مؤتمن، مؤتمن يغار من يمي، okay؟ القطعة ب25 والتوصيل مجاني، من عمر 5 سنوات الى 10 نصف ملعقة، ومن فوق 10 الى 25. كاملة ملعقة. okay لو مو okay؟ وسمنوا يابا سمنوا. حبيبي كلكم جاي تكتبوا لي بالتعليقات سمنان سمنان، بس انا لا ابالكم اضوج، افرح بالعكس لان جاي اشوف بيه نتيجة حلوة. okay لو okay؟ okay لو okay، okay لو okay. حبايبي اللي يريد يوصي هذا الرقم من هنا، وتوصون لاي محافظة بالعراق، التوصيل مجاني من النوسي، هاي التوصيل المجاني. يمي. سعر القطعة ايش قد؟ لا تقول. ها شو قلت لك؟ لا تقول. طيب عسل بيبي شارك مالتنا مو اعلان، اللي يريد يوصي من العسل يطب على هذا الرقم او على هذا ال page، هذا ال user. للعلم التوصيل مجاني لجميع محافظات العراق من النوسي، تمام؟ وانا لو ما شفت النتيجة بانوسي انه سمن وصار جسمه حلو ما انشره والله ولا نشره. فيعمل على تبييض الوجه، تقوية الذاكره، فتح الشهيه. فول. تظلون تاكلون كل شيء. والله. تمام، من عمر 5 سنوات الى 10 سنوات ايش قد؟ نصف ملعقه. او من 10 سنوات ل 30 سنة ايش قد؟ ملعقة كامله، روح.